بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم، كل سنة وانتم طيبين. النهاردة عندنا موضوع ناس كتيرة بتسأل عنه وجاني بالأخص أسئلة عنه. هو إزاي أعرف الفرق بين الذكر والأنثى في الكوكتيل الأبيض، أو يعني بين قوسين هو غالبا بيتقال عليه الألبينو، لكن هو طبعا يعني ايه بيختلف على حسب لون العين. بس هنقول الكوكتيل الأبيض. إزاي هعرف الذكر من الأنثى؟ وطبعا الكوكتيل ده بالذات اكتر نوع معرض ان انت تتغش فيه، او تاخد ذكرين او تاخد اتنين اناث، لو انت مش اخد من حد موثوق فيه، او من حد كويس، او انت ما عندكش خبرة لازمة عشان تعرف. طبعا النهاردة الحلقة مهمة جدا وتفاصيلها كلها اوعى تفوت جزء منها. وقبل ما ابدأ طبعا افكركم اللي لسه ما اشتركش، ارجوك روح دلوقتي اشترك في القناة وفعل زر الجرس، لان في حلقات كتيرة جديدة مهمة. لايك وشير عشان الناس تستفيد. واي استفسار حطوهولي في التعليقات. يعني انا غالبا لما بلاقي استفسار يعني هيعوز تغطية شاملة بعمل له موضوع، لان ده كمان كان جاي لي سؤال فانا قلت ارد عليه بفيديو افضل. كمان احب افكركم ان القناة بتاعتي مش مختصة بس بطار الكوكتيل، لكن في اعمال فنية بالفوم. اللي حابب يتفرج اعادة تدوير الحاجات القديمة بنعمل منها تحف كويسة جدا جميلة، وخصوصا احنا داخل علينا العيد. اللي يحب يتابعها او لو في ستات تحب تتابعها بحاجات قديمة في البيت بطريقة بسيطة وسهلة وغير مكلفة، وبتفرق في البيت جدا. يلا بينا نبدأ الحلقة. طبعا عندي 6 حاجات أساسية بتعرفني الفرق بين الذكر والأنثى في الكوكتيل الأبيض. طبعا قبل ما أبدأ فيهم، طبعا الشكل اللي قدامي ده فرصة يعني قبل ما يتغير الوضع ده. اللي قدامي ده مباشرة ده الذكر، واللي هناك اللي مايلة دي الأنثى. ده كده طبعا الخبير أو اللي بقاله فترة بيربي ألبين وعارف هيعرف إن الوقفة دي مختصة خصوصا بالأنثى، إن هي بتفضل واقفة الوقفة دي. الذكر بيبقى الى حد كبير بيبقى واقف مفروض زي ما انتم شايفين كده. يعني انا حبيت اقول لكم قبل ما يغيروا الوضع ده. تعالوا نبدا في السبع او في ال6 نقط اللي قلنا عليهم. 6 نقط. رقم واحد التاج والديل. لما اجي للذكر هلاقي التاج بتاعه بيبقى رفيع وطويل. رفيع وطويل زي ما حضراتكم شايفين كده، وبيبقى مايل لورا شوية. انا عايزة اجيب لكم من زاوية كويسة علشان تلاحظوا الفرق. الانثى بيبقى ديلها بيبقى تاجها قصير وعريض. شايفين حضراتكم انا غيرت الخلفية عشان يبان اللون الغامق، يبين شكل التاج. طبعا الذكر التاج بتاعه اطول وارفع وبيبقى مايل شوية لورا، انما الانثى عندي بيبقى تاجها عريض شوية واقصر وكثيف، اكتر كثافة زي ما انتم شايفين. من قدام كده تلاقوه اعرض من التاج بتاع الذكر. زي ما حضراتكم شايفين كده. شايفين تاج الذكر اطول وارفع وبيبقى فيه ميل شوية لورا، اما الانثى بيبقى تاجها عريض واقصر. اللي قدامي دي كده زي ما شايفين حضراتكم، اللي جت قدامي دي اللي في رجلها دبلة دي الانثى، واللي ورا اللي رجع ورا ده هو الذكر. اجي الرقم 2 الديل. واضح قدامكم قوي كده. شايفين الديل المدبب ده اللي هو عامل زي سن الابرة؟ ده ديل الذكر. اما الانثى بلاقي ديلها مقارب للمروحة شوية، اعرض يعني اخد شكل عريض شوية. انما الذكر بيبقى يعني في ريشة في الاخر طويلة قوي كده مدببة، وهو يعني ديله رفيع. والانثى بتبقى اخده عرض شوية وديلها بيبقى مقارب للمروحة شوية، يعني بيبقى اخد شكل. شايفين حضراتكم؟ هوريها لكم من زاوية تانية. زي ما حضراتكم شايفين ده كده زيل او ديل الانثى، اعرض شوية زي ما حضراتكم شايفين. اما الذكر زي ما وريتهولكم بيبقى مدبب. تالت حاجة وقفة الذكر ووقفة الأنثى. طبعا الذكر بيبقى واقف ضامم رجليه، يعني رجليه متقاربين من بعض زي ما حضراتكم شايفين. أما الأنثى بيبقى رجليها متباعدة وهي واقفة زي ما هوري لحضراتكم دلوقتي.
شايفين حضراتكم كده الأنثى مبعدة رجليها، بتبقى وقفتها في الغالب كده. دي برضو الخبير بيعرف الذكر من الأنثى غالبا من وقفة الرجلين أو من فتحة الرجلين. رابع حاجة طبعا اللي هو عظمتين الحوض. طبعا الأنثى عظمتين الحوض طبعا اللي هو الجزء اللي من ورا بيبقى العظمتين متباعدين في الأنثى، وفي الذكر بيبقوا متقاربين. بس هنا عايزة أنبه حضراتكم لحاجة، إن أحيانا بتبقى الأنثى الأنثى بقالها مدة ما معهاش ذكر، أو يعني بقالها فترة مريحة من البيض، فبتلاقي العظمتين دول مقاربين جدا زي عظمتين الذكر عشان ما يحصلش لبس، لأن دي ممكن يعني يحصل فيها لبس شوية. خامس حاجة التلحين والتغريد. طبعا دي من اكتر الحاجات اللي بتميز الذكر من الانثى، لان الذكر ده يعني غالبية وقفته بيغرد، وبتلاقيه فاتح جناحاته وهو بيغرد وبيروح ويجي كتير يمين وشمال على الوقافة كده، زي ما حضراتكم سامعين كده. ده فيه صوت تغريد سامعينه بس جاي من بعيد شوية، مش الذكر اللي قدامي. على طول بلاقي الذكر بيغرد تغريد متواصل وبيلحم فيه، وبيروح ويجي على الوقافة وبيفرد جناحه شوية، وزي ما انتم شايفين كده بيبقى ناصب جسمه. زي ما انتم شايفين كده اللي قدامي ده هو الذكر، واللي هناك دي الأنثى، تبقى واقفة يعني هادية شوية عن الذكر. الأنثى كمان أحيانا ممكن تعمل أصوات مشابهة للتغريد، بس بتبقى قصيرة ومتقطعة وصوت ضعيف وبهتان. أما الذكر بيبقى صوته زي ما قلنا تلحين متواصل، وبيبقى رايح جاي على الوقافة يمين وشمال. طبعا برضو لما يبقى عندك يعني أنثى كوكتيل أبيض ألبينو، وقاعدة لوحدها في قفص، أول ما بتسمع تغريد أي نوع من أنواع الذكور بتلاقيها بتتنطط وبتتوتر وبتجري يمين وشمال أما بتسمع صوت الذكر. دي برضو تعرف إن هي غالبا أنثى. كمان تصرفات الكوكتيل يعني اما بتلاحظها تبقى موجودة عندك انت واحدة واحدة، بتتيقن انهي فيهم الذكر وانهي الانثى، من طريقة زي ما قلنا التغريد، من طريقة الوقفة، من طريقة فرد الجناحات، من طريقة هنلاقي الذكر اما بيبقى عايز يكون عش بتلاقيه بينقي اي جزء من القفص على السلوك ويفضل ينقر فيه، يعمل صوت تنقير، يخش في البياضة ينقر. اي فرد تلاقيه بيخش ينقر في القفص او في البياضة اعرف ان هو ده الذكر، هو ده الذكر اللي بيعمل التصرف ده. طبعا في طريقة مؤكدة دي لا مجال للشك فيها، او نسبتها كبيرة جدا، يعني نسبة ضئيلة جدا ان هي تكون غلط، او يعني ما فيش نسبة غلط فيها، اللي هو تحليل الدي ان ايه. واعتقد ان ما حدش هيروح يعمل يعني علشان طيور كوكتيل تحليل دي ان ايه، بس دي طبعا الوسيلة المؤكدة جدا، لان كل اللي قلته ده ممكن يحصل برضو فيه لبس وتشابه. احيانا بيحصل ان الانثى ممكن تغرد نادرا جدا وتلحن. الوقفة احيانا بيحصل اختلاط، ممكن تلاقي الذكر فرد رجله والانثى رجلها ضيقة، احيانا النتاجات بتتشابه. اما الدي ان ايه هو الوسيلة الوحيدة الاكيدة طبعا، واظن يعني ما حدش هيلجأ لها كتير. كده يعني تقريبا احنا غطينا الموضوع يعني، او اتمنى ان احنا نكون غطيناه يعني للناس اللي بتسأل في الموضوع ده. وكده انا خلصت حلقتي. وقبل ما اختم طبعا افكركم تاني يعني يا ريت ما تخشش تتفرج وتستفيد من المعلومات وتضيع تعبي. ما تدعمنيش وتعمل لي لايك وشير والاشتراك طبعا عشان القناة تكبر وعشان استمر وعشان نفيد ناس كتير بالمعلومات. في لسه معلومات كتيرة، فكله دلوقتي يروح يعمل ان شاء الله بإذن الله. لو عجبك الموضوع واستفدت روح اعمل بسرعة اشتراك، وزي ما قلت لك فعل زر الجرس، واي استفسار او سؤال محيرك حطهولي في التعليقات نجاوب عليه بإذن الله. وكل سنة وحضراتكم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.